الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن الله تعالى لم يخلق الخلق عبثا ولم يتركهم سدى، بل خلقهم لغاية حميدة بينها بأجل بيان وأحسنه، فقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فاعلم يا عبد الله أنك لك وظيفة في هذه الدنيا، وهي تحقيق العبودية لله وحده لا شريك له. وهذه العبودية التي من أجلها خلقت لا تتحقق إلا بإقامة التوحيد، فجميع العبادات من صلاة وزكاة وصيام وحج وسائل لتحقيق هذه الغاية وهي التوحيد. فصلاة بلا توحيد وسيلة بلا غاية، وصيام بلا توحيد وسيلة بلا غاية، وزكاة بلا توحيد وسيلة بلا غاية، وهكذا جميع العبادات فإنما تصح بالتوحيد. فصارت الغاية العظمى التي من أجلها خلقك الله عز وجل هي التوحيد، وهي الغاية التي من أجلها بعث الله الرسل. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فأساس دعوة الرسل الدعوة إلى التوحيد. فقال تعالى عن نوح: لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وقال عن هود: وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وكذلك عن صالح وشعيب وجميع الأنبياء. فكل نبي بعثه الله عز وجل فإنما بعثه بالتوحيد والدعوة إليه. ثم ختمت النبوة والرسالة بمبعث محمد صلى الله عليه وسلم، فصاح في الناس: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. فأول واجب يجب على العبد تحقيقه هو التوحيد. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ومعنى التوحيد الذي من أجله خلقك الله عز وجل إفراد الله بالعبادة. فالتوحيد هو إفراد ربك عز وجل بالعبودية وحده لا شريك له. فكل أمر يسمى عبادة فصرفه لله توحيد، وصرفه لغير الله عز وجل شرك. فكما أنك إذا صليت فإنك لا تصلي إلا لله، وإذا صمت فإنك لا تصوم إلا لله، وكذلك بقية العبادات. فإذا نذرت فلا تنذر إلا لله، وإذا حلفت فلا تحلف إلا بالله، وإذا استغثت فلا تستغث إلا بالله، وإذا دعوت فلا تدعو إلا الله. وهذا التوحيد هو طريقك إلى الجنة، فلا يدخل الجنة إلا أهل التوحيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. وقال صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. وليس المراد من ذلك القول فقط، بل قول اللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان. وهذا التوحيد هو السبب لمغفرة الذنوب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، يعني بملء الأرض من الخطايا، ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لآتيتك بقرابها مغفرة. فلا مغفرة للعبد إلا إذا جاء بالتوحيد، فلا يغفر إلا لموحد. وهذا التوحيد هو سبب الأمن والهداية في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى:
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ومعنى الآية الذين وحدوا ولم يخلطوا توحيدهم بشرك أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. فبقدر تحقيق التوحيد يكون الأمن والهداية للأفراد والجماعات، فكلما ازددت في تحقيق التوحيد لله ازداد أمنك وهدايتك. فالعبد الذي يحقق التوحيد يعظم أمنه وهدايته في الدنيا والآخرة، وكذلك المجتمع الذي يحقق فيه التوحيد يعظم أمنه وهدايته. فإذا أردنا الأمن والهداية للأفراد وللجماعات فعلينا بتحقيق التوحيد، فلا أمن ولا هداية إلا بالتوحيد. ومما ينافي هذا الأصل العظيم الذي هو التوحيد الشرك بالله، وهو صرف شيء من العبادة لغير الله. فمن صلى لغير الله فقد أشرك، ومن صام لغير الله فقد أشرك، وكذلك من حلف بغير الله فقد أشرك، ومن دعا غير الله فقد أشرك، ومن استغاث بغير الله فقد أشرك. والشرك سبب لحبوط الأعمال إن مات العبد عليه. قال الله عز وجل: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وإذا كان هذا قيل للأنبياء فمن دونهم من باب أولى. ولقد أوحي إليك والخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم، وإلى الذين من قبلك من الأنبياء كعيسى وموسى وإبراهيم لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. فالشرك محبط للأعمال إن مات العبد عليه، وكذلك هو موجب للخسارة في الدنيا والآخرة. فعليك يا عبد الله بتحقيق التوحيد فهو فلاحك في الدنيا والآخرة، واحذر من الشرك فهو بوارك وهلاكك في الدنيا والآخرة. فالله عز وجل أنزل القرآن وأنزله مشتملا على التوحيد، وما أنزل الله عز وجل القرآن لشقاء الناس، وإنما أنزل القرآن لفلاحهم ولأمنهم ولهدايتهم في الدنيا والآخرة. قال الله عز وجل: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. فالتمسك بالقرآن وما اشتمل عليه سبب لعدم الشقاء في الدنيا والآخرة، وأساس ما اشتمل عليه القرآن هو التوحيد، بل جميع القرآن في التوحيد. وإنما سبب الشقاء في الدنيا والآخرة والإعراض عن التمسك بالقرآن وما اشتمل عليه من التوحيد. فنسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالتوحيد، وأن يميتنا على التوحيد والسنة، ونسأله أن يعيذنا من الشرك والبدعة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم عند الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. فالشرك أعظم ذنب عصي الله به، والشرك صوره كثيرة لا حصر لها، جماعها في قول النبي صلى الله عليه وسلم: أن تجعل لله ندا. ومن تلك الصور الحلف بغير الله، فالحلف باب من أبواب التعظيم التي لا تكون إلا لله وحده، فلا يجوز الحلف إلا بالله. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حلف بغير الله فقد كفر، أو قال فقد أشرك. فالحلف بغير الله شرك، ومن ذلك الحلف بالصرة، صرتك
وصرت عنك وصرت فلان. أو الحلف بحق الله، حق الله إلا كذا، فحق الله هو العبادة، والعبادة لا يحلف بها وإنما يحلف بالمعبود. أو الحلف بالنعمة، حق ذي النعمة، فهذه جميعها صور من صور الحلف بغير الله الذي هو نوع من أنواع الشرك. ثم اعلم يا عبد الله أن كون الحلف بالله شرك لا يشترط فيه قصد التعظيم بالحلف، بل يقع في الشرك بمجرد التلفظ به وإن لم يقصد التعظيم. فمن حلف بالصرة أو بحق الله أو بالنعمة فقد وقع في الشرك بمجرد التلفظ بذلك، ولا يقول قصدت كذا أو كذا أو لم أقصد كذا وكذا. فاحذر يا عبد الله من الحلف بغير الله، فهو شرك لا يغفره الله للعبد إن مات عليه. قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به. ومما ينبه عليه أن الحلف بغير الله منكر من أعظم المنكرات التي يجب تغييرها، وأن ينبه الحالف بغير الله أن ذلك أخطر وأضر عليه من الزنا ومن القتل ومن السرقة ومن الكذب. ولهذا قال ابن مسعود رضي الله عنه: لأن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغيره صادقا. وهذا من عظيم فقه الصحابة وكمال تعظيمهم لله عز وجل. فالحلف بالصرة أو بالنعمة أو بالولي أو بالنبي صلى الله عليه وسلم أعظم عند الله وأشر من الزنا ومن القتل ومن الكذب ومن السرقة. فإن كان الحالف معظما للمحلوف كتعظيمه لله فقد وقع في الردة وفي الكفر الأكبر المخرج من ملة الإسلام والعياذ بالله. وإن لم يكن كذلك فقد وقع في الشرك الأصغر الذي لا يغفره الله عز وجل إن مات العبد عليه. وكفارة الحلف بغير الله أن يقول لا إله إلا الله، كما جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف منكم فقال في حلفه باللات والعزى فليقل لا إله إلا الله. ومناسبة هذا الذكر بعد الحلف بغير الله أن الحلف بغير الله جعل شيء من التعظيم الخاص بالله لغيره، فناسب نفي ذلك بعد وقوعه من العبد بقول لا إله إلا الله. فليس المقصود مجرد التلفظ بلا إله إلا الله، بل المقصود اعتقاد ذلك المعنى المذكور. فنسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا ممن حقق التوحيد ومات عليه، وأن يعيذنا من الشرك أصغره وأكبره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فجلب الخير للنفس ودفع الضر عنها لا يكون إلا لله وحده. قال الله تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وقال تعالى: وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده. وأشرف الخلق وأعلاهم مقاما عند الله نبينا صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك قال الله تعالى له: قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. ومن دون النبي صلى الله عليه وسلم من باب أولى، فجلب الخير ودفع الضر
لا يملكه نبي مرسل ولا ملك مقرب، بل هو لله وحده. ومن فضل الله ورحمته بعباده أن جعل لهم أسبابا يستجلب بها الخير ويستدفع بها الضر. ومن تلك الأسباب الرقية، فالرقية سبب شرعي لجلب الخير للنفس ودفع الضر عنها. وهذه الرقية لا تكون شرعية إلا بثلاثة شروط. الشرط الأول اعتقاد أنها سبب، فالرقية لا تشفي بذاتها، إنما الذي يشفي هو الله وحده، وإنما هي سبب فقط. فبعض الناس يعلق قلبه بالراقي ويظن أن الشفاء بيد الراقي، وهذا خلل في التوحيد وضعف في الاعتماد على الله. فالقلب لا يعلق إلا بالذي يملك الشفاء وهو الله وحده، فلا تعلق قلبك براق ولا بغيره. الأمر الثاني خلوها من محرم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اعرضوا علي رقاكم، لا بأس بالرقية ما لم تكن شركا. فشرط الرقية ألا تشتمل على محرم كاستغاثة بغير الله أو استعاذة بغيره، لأن بعض السحرة والمشعوذين لما كشف أمره صار يتلبس بالرقية، وهو إنما هو ساحر ومشعوذ. وهذا موجود في مجتمعنا، يسمى راقيا، وهو يعطي للناس خيوطا تعلق وجداولا وطلاسما شركية، فالحذر الحذر عباد الله. الشرط الثالث أن تكون بألفاظ معلومة مفهومة، فالرقية لا بد أن تكون معلومة المعنى، ولا تكون بتمتمات غير مفهومة، بل لا بد أن تكون واضحة اللفظ والمعنى. حتى قال بعض أهل العلم: بل لا بد أن تكون من القرآن أو من السنة، ولا تجوز بغيرهما. فهذه الثلاثة هي شروط الرقية: أن يعتقد أنها سبب، فالشافي هو الله وحده، فقلبه معلق به. الثاني ألا تشتمل على محرم، والثالث أن تكون واضحة في لفظها ومعناها. ومما ينبه عليه قضية اتخاذ الرقية مهنة. اتخاذ الرقية مهنة تمتهن كما تمتهن التجارة وتمتهن النجارة وغيرها من الصناعات، فيصير للراقي دكانا أو حانوتا للرقية. هذا بدعة محدثة ووسيلة لفساد توحيد الناس وتعليق القلوب بغير الله. فالرقية جائزة، يعني يجوز لك أن ترقي غيرك، ويجوز لك أن تأخذ أجرة على رقيتك، وهذا لا إشكال فيه. لكن اتخاذها مهنة تمتهن فيصير لك بيت مخصوص أو حانوتا مخصوصا أو دكانا مخصوصا للرقية، هذا أمر محدث لم يعرف في خيرة قرون الأمة. فصار القرآن يباع للأموات فيما يسمى بالسلكة، وصار يباع للمرضى وللمجانين في حوانيت تسمى بحوانيت الرقى. بل الأدهى والأمر من ذلك أن صار في الرقية ذو جودة عالية وذو جودة منخفضة. فهذا ماء قرئ فيه جميع القرآن فثمنه كذا وكذا، وهذا ماء قرئ فيه بحزب أو بحزبين أو بجزء أو بجزئين فسعره دون ذلك السعر، وهذا عبث ومتاجرة بدين الله. فليتق الله من يفعل ذلك، وليعلق الناس بربهم، وليرشدهم إلى هدي نبيهم وطريق سلفهم القويم. فالقرآن الذي أنزل ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب، وما أنزل ليكون بضاعة تباع للأموات والمرضى. فعلى الناس أن يتقوا الله عز وجل في أمر دينهم، وأن يتقوا الله عز وجل في أمر توحيدهم، وليعلموا أن الرقية
أمر مشروع، ولكنها لا تشرع إلا بالشروط والقيود التي ذكرها الله عز وجل في كتابه أو في سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فعن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل إليه رهط فبايع 9 وأمسك عن 1، فقالوا يا رسول الله بايعت 9 وتركت هذا، فقال صلى الله عليه وسلم إن عليه تميمة، فأدخل الرجل يده فقطعها فبايعه صلى الله عليه وسلم وقال من علق تميمة فقد أشرك. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه رأى على امرأته خرزا من الحمرة تتخذه تميمة، فقطعه قطعا عنيفا ثم قال إن آل عبد الله عن الشرك أغنياء. وقال كان مما حفظنا عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الرقى والتمائم والتولة شرك، فتعليق التمائم من الأسباب الشركية التي يطلب بها جلب النفع ودفع الضر. والتمائم جمع تميمة، وهي كل ما علق لجلب نفع أو دفع ضر في أي صورة كانت، سواء كان المعلق خيطا وهو الذي يسمى حجاب، فلان معلق حجاب، أو كان عجلة سيارة معلق على بيوته رويضة ويعتقد على أنها تدفع عنه العين، أو صورة كصورة عين أو صورة يد أو كتابة أو خرزا، خصوصا ما يسمى بخرز الشعير، يجعل خاتما ويجعل فيه، يتخذ خاتما ويجعل فيه خرزا من الشعير، أو تسبيح ويدير فيه خرزات من الشعير، ويعتقد أن هذه الخرزات تدفع عنه العين وتجلب له النفع. هذه جميعها نوع من أنواع التمائم الشركية. والمعلق للتميمة لا يخرج عن 3 أحوال. الحالة الأولى أن يعلقها معتقدا أنها تدفع الضر بذاتها، فهو يعلق حجاب أو يعلق رويضة أو يعلق خرزا أو يعلق صورة عين أو صورة يد، ويعتقد أن هذه الأشياء تدفع عنه الضر بذاتها، فهذا كفر أكبر مخرج من الملة والعياذ بالله. الحالة الثانية أن يعلقها على أنها سبب لجلب خير أو دفع ضر، لا بذاتها بل بمشيئة الله عز وجل، فهو يعلق هذه الأشياء على أنها سبب يستجلب به الخير ويستدفع به الضر، وهذا شرك أصغر، والشرك الأصغر لا يغفره الله عز وجل إن مات العبد عليه. الثالثة أن يعلقها من غير اعتقاد، بل يعلقها لمجرد الزينة، وهذا كثير عند الناس خصوصا عند أصحاب السيارات، فهو يعلق صورة يد أو صورة عين أو يعلق مسبحة تسبيح في مرآة سيارته الداخلية، لا لاعتقاد شيء وإنما لمجرد الزينة، وهذا فعل محرم لمشابهته لأحوال أهل الشرك في تعليقهم التمائم. فاحذر يا عبد الله من هذه الأمور، فالتوحيد هو رأس مالك، وضياعه خسارة لدينك ودنياك،
نسأل الله عز وجل أن يطهر بلادنا من الشرك أصغره وأكبره، وأن يجعل هذا البلد ممن أقام التوحيد وحققه. وسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.